مساء جديد حبيباتي، في فيديو جديد مع وصفة جديدة. كيف ما كتشوفوا معي انا حطيت واحد المقيله درت فيها شويه ديال الزيت والثومه. عادي ندير لكم معاها، نزيدوا من بعد بصله هكا مشلده وعادي نحركو حتى تدبل لنا شويه، ونضيفوا لها الدجاج، صدر ديال الدجاج مقطع طرف صغار، سمحوا لي حيت كنصور بيد وحده شويه صعيبه. غنحركو حتى تندمج المقادير مع بعض، ومن بعد غنزيدو كيف ما كتشوفوا معايا كاس ديال الرز. كاس عمرته بالضبط، ملي عبرتو لقيت 140 غرام ديال اللوز، غسلته مزيان 2 غسلات حتى استقطر مزيان، عاد ضيفتو. دابا عادي نقلي المقادير كلهم مع بعض، وغنبقى نضيف التوابل. الملحه طبعا هي الاولى، كيف ما كتشوفوا معايا كتبقى الملحه على حسب الذوق. غادي نضيفوا التوابل الخاصه بالدجاج، واحد ملعقه هكا ما عمراش، شويه ديال الفلفل الاسود، شويه ديال الزنجبيل، واكيد العنصر المهم في الوصفه هو الخرقوم اولا الكركم. اذا غنحركوا كل المقادير مع بعض حتى تشرب لنا الرز والدجاج بهاد التوابل هذه ولا البهارات. ومن بعد ورقه الرند او كيف ما كتسمى عند بعض ورقه سيدنا موسى ولا ورق الغار، نستمر في التحريك وناخذوا الماء اللي كيكون ديجا عندنا مغلي، وغنغطيو هاد الارز بالدجاج كيف ما كتشوفوا معايا. نحركو هكا نغطيوه ونخليوه حتى يطيب. الرز والدجاج ديالنا ها هو مازال كيطيب. انا غنزيد ليلو واحد حبه الجزر اللي قطعتها هكا، ماشي قطعتها عفوا، حكيتها في المحكه البليضه. هذه غير من باب التزيين واضافه ماده غذائيه، يعني ماده صحيه، باش الا اكلات هذه الوصفه الوليدات تعجبهم. اذا غنزيد نغطيه ونخليه حتى يتشرب لي نهائيا ونحس بجميع المقادير طابوا. بالنسبه للجزر كيبقى اختياري، اللي ما بغاش يزيدو ما يزيدوش، غير انا حيت الوليدات ما كياكلوليش الخضره كندير هاد الاضافات هذه، وخصوصا المحكوك هكا ما كيردولوش البال، فكتبقى على حسب نتوما الذوق ديالكم. ممكن تكتفيو غير بالدجاج والرز كيف ما شفتوا معايا والبصيله، ومن بعد عادي يعجبكم صدقوني. الرز ديالنا من بعد موجود، انا طفيت عليه وخليته يبرد. شوفوا كيفاش كيجي، خصو يجي شارب ويجي معلك. انا غنخليه يبرد شويه وندوز للتحضير ديال الكريمه. دونك هو على جنب. بالنسبه للكريمه كناخذوا 4 ديال البيضات، واحد الصحن، كنضيفوا ليله نص العلبه ديال القشده الطريه، قشده خاصه بالطبخ والحلويات. انا غنستعمل نص ديال العلبه. كنضيف الفلفل الاسود، الملح، وما نكثرش الملح لان الرز راه درنا ديجا فيه الملحه. ونديرو المعدنوس، واحد معلقه كبيره حتى معلقه ونص ديال المعدنوس. غنخلطوا هاد المقادير ديال الكريمه ومن بعد نضيفوها على الرز حتى يبرد، ونوريكم كيفاش غادي يتقدم ان شاء الله. ناخذوا خليط ديال الارز والدجاج ونضيفوا عليه الكريمه كيف ما كتشوفوا من بعد ما تخلطت. خلطوه مزيان حتى تشرب هاد المقادير. وناخذوا واحد الصحن، اناء اللي كيدخل الفرن، ندهنوه بالزيت ونرشوه بالدقيق،
ونكبوا فيه الخليط. ناخذوا الكورجيت كنقطعوها دوائر، وهاد المرحله هذه كتبقى اختياريه ديال التزيين. ممكن تخليو الوصفه ديالكم كيف ما هكا، غير روز بالدجاج ودخل الفران. ممكن تعملوا هاد الطريقه ديال التزيين، كتبقى اختياريه. انا كيعجبني الكورجيت، كنقطع دوائر وكنرشها بشويه ديال الملحه، وكنصوطيها في واحد المعلقه ديال الزيت هكا، وكنعملها من الفوق الوجه ديال وصفتنا. صدقوني كتعطيها واحد لذاذه ما نقولكمش. اذا انا غنستمر في التزيين، ومن بعد ندخلو الفران. درجه الفرن كتكون هي 160، لان البيض ما خصوش يفوت 160. غنشعلو عليه، نحطوه في وسط الفرن ونشعلو عليه غير من تحت. مده الطياب كتاخذ ما بين 30 دقيقه حتى 35. وحنا نديرو عيننا ميزاننا، مره نحلو الفران ونشوفوه الا بنا الذهب من فوق شويه، نخشيو الموس اللي كيكون ناشف. الا خرج لنا ناشف، اذا راه هو طاب، ديك الساعه نشعلو عليه غير من الفوق باش يتحمر. الطبق ديال الكيش ديالي من بعد ما زينته بالكورجيت وساليت، انا دابا غندخلو الفران. كيف ما قلت لكم درجه الحراره متوسطه، غير من تحت حتى يطيب على مهل على راحته، وكنخرجوه ناكلوه بصحه وراحه. خليكم معايا حتى نهايه الفيديو باش تشوفوا طريقه التقديم ديالو. الفيديو ديالنا وصل الاخير. كيف ما كتشوفوا معايا ها الكيش ديالنا اللي هو بدون عجينه، فقط بالارز وحبه جزر معاه وحبه ديال القرع اولا الكوسه. كيجي رائع لذيذ، كيحماقوا عليه الصغار والكبار، وعاد صحي. عن نفسي وليداتي كيحماقوا عليه، ودائما كنديروه في اللحظه اللي كنكون خرج وداخله مزروبه، ما عندي ما يدار، ما خصنيش نتعطل. فما فيهش بزاف ديال التماره، ما فيهش بزاف ديال الماعن، وكتجي عاد البنه رائعه اللي كلاه كيحماق عليه. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وتشاركوه مع الاهل والاحباب، وتجربوه وتردوا عليا الخبر. اذا انا غنقطع لكم واحد الطريف باش تشوفوا كيفاش كيجي. من بعد ما قطعته كيف ما كتشوفوا معايا، شو كيفاش كتجي الطبقه رائعه غنيه. نتمنى تجربوه. واكيد الا جربتوه غيرجع عندكم هو المعتمد، ويحمقوا عليه الوليدات. شوفوا كيفاش كيجي، باقي سخون. يا سلام، لذيذ بزاف. خليتكم على خير، والى اللقاء في فيديو اخر ان شاء الله حبيباتي.